اعتراف سريع. تقريبا شي 3 سنين هادي وانا تنخرج للحيط بلا ما نوجد سكتش. حنا هكا تزادينا قباح، حنا تزادينا بشوية القوة، حنا ما طلبناش القوة. هاد الفيديو هو جزء من واحد السلسلة ديال الفيديوهات كنوثق فيها كيفاش غادي نستعمر هاد الخريطة بالجرافيتي. بقى معايا وشوف كيفاش غادي تولي هاد الخريطة قبل من 2024. عاوتاني انا خدام في freestyle، كنحط les traits ديالي وما عارفهمش كيفاش غادي يخرجوا من بعد. كل مرة تنموديفي وتنرد les formes ديال الجرافيتي كلهم متناسقين مع بعضياتهم. بشوية بشوية تيتبيلدا sketch. Une fois تنساليه تنبدا ال remplissage، ال graff تتبدا كتبان، ما كاين لا doute لا والو، كلشي غادي مزيان. حتى الجو و l'atmosphère اللي كاين فيه الحيط زوين، ما تعطيكش احساس بالملل كاع. Donc يا سلام. Normalement الحيوط اللي تيكون تيدوز من حداهم الناس بزاف، فاش تكون خدام فيهم تيكون شوية الازعاج، حيتاش يقدر كل مرة غادي يبغي يجي شي واحد يهضر معاك شوية ولا يقول لك شي حاجة ولا يفهم شنو تدير. ولكن عموما في هذا الحيط هذا صراحة ما كانش الازعاج بزاف، الناس اللي تيجيو تيهضروا تيقولوا شي حاجة قصيرة وتيمشيو بحالهم. هذا الشيء هذا تيطلع لك المعنويات، ولكن ما تياخذش منك l'énergie بزاف، وحاجه زوينة صراحة. الفتوحات مازال مستمرة، واليوم اتاكينا الجنوب الشرقي ديال الخريطة اللي باقي تقريبا خاوي، وهذه هي ال localisation ديال الحيط. بالنسبة لعدد المترويات فتنا النص في 800 مترو، وها حنا غادي دقه دقه. Challenge راه ما بقى ليه والو ويسالي، والله الموفق والمستعان. الله والأصدقاء.